रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء كذلك काफ के नीचे क्या है? फिर से पढ़ें قال إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم أني قد جئتكم بآية من ربكم بآية यहाँ पे सिर्फ जबर इसको लंबा नहीं खींचना। फिर से पढ़े अन्नी أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير أخلق लाम पे क्या है?
अखलकुनी अखलुकु। फिर से पढ़े अन्नी فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين लआयतल या पे जो ज़बर है उसको लंबा नहीं खींचते, ठीक है। लआयतल नहीं है, लआयतल। फिर से इन्ना ومصدقا لما بين يدي من التوراة من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم फिर से فاتقوا الله وأطيعون إن الله ربي وربكم فاعبدوه फिर से فاعبدوه هذا صراط مستقيم फिर से هذا فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله فلما أحس عيسى منهم الكفر फिर से عيسى
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون واشهد بأننا مسلمون ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم ثم मीम के साथ अलिफ है नहीं तो लंबा नहीं खींचना फिर से पढ़ें فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون فيه تختلفون इसको فيه लंबा नहीं खींचे हाँ के नीचे सिर्फ जेर है फिर से فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة والآخرة وما لهم من ناصرين
وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم من الآيات والذكر الحكيم إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون الحق من ربك فلا تكن من الممترين الحق من ربك فلا تكن من الممترين फिर से الحق من ربك فلا تكن من الممترين فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم फिर से ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله फिर से وإن الله لهو العزيز الحكيم فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين
للمفسدين فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.